السلام عليكم عشاق جلابه الحرة عند وديع البزيوي. اليوم ان شاء الله نقدم لكم هاد الجلابه ديال احد الاخوة من مدينة فاس، الامام ديالنا الله يحفظه سي يوسف. اختار هذا الموديل هذا، توب مليفه منقطه او كشمير منقط، يعني حاجة مليحة تبارك الله، لون اللي راقي قرونه، مرشوش بداك الذهبي. خدمنا ليه هاد السفيفه هذه اللي راقية اللهم بارك. الضريس، العقيدات بلديين، خماسيه. شوفوا الخماسيه تبارك الله، شوفوا الشبيكات، المسائل بالصحة والراحة. السي يوسف الزبون ديالنا déjà خدم عندنا جلابه الحبة قريصه. ها انا القب تبارك الله، القب اللي بغيتيه كبير كيف كتلبس، خدمناه بالفتيح. شوفوا اللهم بارك، انا تبارك الله خدمة راقية بالصحة والراحة. اخي تستاهل كل خير، زبون اللي كتثق فينا. وسمح لينا تعطلنا عليك شي شوية، واخا الصراحة ما تعطلناش بزاف. اللوينات ديال هاد الثوب هذا غادي نبارطاجيهم معكم، اللوينات اللي باقيين متوفرين. الصراحة ثوب نازل وثوب مليح، ثوب مجرب، وبزاف كيقول لك لا راه ثوب خاص بالنساء، لا بالعكس راه خيطوه الرجال وطلع لي راقي بزاف. شوفوا هاد اللوين هذا ما شاء الله، انا تبارك الله اللوينات اللي فيه. شوفوا هاد اللوين، اللوينات اللي واعرين خطيرين. هاد ال bleu roi هذا تبارك الله من بهيج. دابا هذا نخيطوه يا اما باللون الاصلي ديال الثوب ولا بهذا اللون هذا، هاد الباج هذا اللي داير ال blanc cassé، يطلع راقي تبارك الله. شوفوا هاد الكحل، هاد اللوين زوين ما شاء الله. المهم نبارطاجيو معكم اللوينات. هاد الزيتي هذا، الزيتي مغلوق مخدوم بداك الزيتي المفتوح. هادو راه فيهم 3 متر في العبار، يعني وافين. انا تبارك الله هاد اللوين الكحل بهاد ال orange، اللوينات الصراحة راه الهبال ديال الالوان. الناس اللي كيعجبوهم الالوان، كيعجبوهم اللوينات الزوينين. انا كاين هاد اللوين هذا تبارك الله، كاين هاد اللوين هذا كذلك، هاد الكاموني اللهم بارك. كاين هاد ال gris مرشوش بالشيبي، وكاين هاد الباج مرشوش بالموف. اللي بغى شي لون يسكريني ونخدموا ليه شي حاجة اللي راقية، شي حاجة تطلع نقية بحال هاد الخدمة تبارك الله. انا السي يوسف تستاهل كل خير، كتدعمنا وكتشجعنا وكتبارطاجي المنشورات ديالنا. ما علينا الا نتهلاو فيك ونبرعوك وقت ما بغيتي شي حاجة ان شاء الله. تحياتي لكم وشكرا جزيلا على الدعم وعلى المساندة، وحاولوا تبارطاجيو هذا الفيديو. شكرا لكم.